السلام عليكم من البرازيل. أصبحنا وأصبح الملك لله. نجاوب على خونا قال لك كي تدخل بطريقة غير شرعية اسكو تقدر تتزوج. ما تعرف اللي يجي داخل هنا للبرازيل بطريقة غير شرعية اللي هي يجي عن طريق بلد من البلدان المجاورة للبرازيل، يعني اللي هما قادر يكون بلد بلا فيزا للجزائريين، وصحت له وجا ودخل لهذاك البلد ويحب يزيد يدخل للبرازيل. كيفاش يديروا دوك؟ نشرحها لك قبل كيفاش يدخلوا بطريقه غير شرعيه باش كي يدخل داخل يقدر يتزوج. خاوتي قبل هذا اكل الله يسركم، اعطيونا برك متابعه نكملوا معليش. خويا قلنا يجيو يوصلوا البلد هذا المجاور، يدخلوا للبرازيل للحدود تاع البرازيل، يدخلوا للشرطه الفيدراليه يعني تاع الحدود، يقول لهم انا حاب نعمل لجوء. يعني في الحدود يمدوا اللجوء الانساني، يقول لهم حاب نعمل لجوء انساني، لتما يعملوا له اللجوء ويعملوا له دخول، يعني يديروا له بروتوكول اللي يدخل به هذاك النهار في الحدود. يعني هذاك البروتوكول وهذاك التاريخ اللي عطاته له البوليس الفيدرالي، يعني دخل اليوم للبرازيل، هذاك هو اللي يعتمدوا عليه في الزواج. كي تجيب الفيزا يقول لك اعطيني وقتاش دخلت من المطار، بصح كي تجي حراك يقول لك اعطيني وقتاش دخلت ثاني. كيما كي تقول له ما عنديش يقول لك لا غالب. بصح كي تدخل عن طريق البوليس الفيدرالي وهما يعملوا لك اللجوء وهما يعطيوك الدخله، ما يكاشيروكش في الباسبور، بصح يديروا لك ورقه من عندهم باللي راك دخلت النهار الفلاني. يعني الورقه هذيك تعوض هذاك الكاشي اللي كاشيوه لك في المطار كي تجي بالفيزا وتقدر تتزوج، يعني كانك واحد جاي سايح وراح يتزوج. يعني هذيك الدخله اللي يديروها لك لابوليس فيدرال في الحدود مهمه جدا، يعني ديما ترجعها كمرجع. يعني يقول لك انت كيف دخلت، منين دخلت، فاهم؟ هنا هذا هو المشكل، ومش يعني كي تدخل الحراقه ما تقدرش تتزوج، ولا كي تعود داخل بالفيزا تقدر تتزوج. يعني الفرق بيناتهم هذا هو هذا واش نعرف. يعني الناس اللي يدخلوا، يعني كي تدخل حراق ما تدخلش تجي طول، يعني لازمك تروح عندهم لابوليس فيدرال تاع الحدود، من تما تقدر تفهم منهم، ومن تما يقدروا ان شاء الله يديروا لك يرجلوا لك اموراتك، على الاقل لجوء انساني، وعندك يعطيوك الدخله تاعك وقتاش دخلت فيها للبرازيل. لتما راح تبدا تفرز امورك. كي تجي لداخل البرازيل تلقى خدمه، تدبر على اموراتك، تحب تتزوج، تلقى كيفاش تفرز الزواج تاعك. يعني ما يصعبولكش يعني. والزواج يعني في الزواج نزيد لك معلومه، الزواج في البرازيل دركا راهو فيه كما نقولوها فيه شهاده الميلاد تاعك، فاهم؟ كي نقول لك شهاده الميلاد تاعك فهم، راهو فيه شهاده الميلاد خويا، وراهو فيه الباسبور والكاشي تاع المطار ولا اللجوء الانساني والدخله، فاهم؟ والقال النهار وقتاش دخلت. شهاده الميلاد تاعك تكون مكاشيه ومريقله ومترجمه، تكون مكاشيه لهيه في البلاد مسبقا عند الخارجيه وما شابه. وكاين اماكن خويا العزيز، ديتني الموضوع واحد اخر، كاين اماكن ما يخليوكش تزوج. علاه؟ يقول لك شهاده الميلاد تاعك اماكن كاين اماكن يقول لك ما نخليكش تزوج. علاه؟ يقول لك اخويا هذه شهاده الميلاد تاعك لازمك تكاشيها في الخارجيه تاعكم، وتكاشيها في القنصليه تاع البرازيل، وتجيبها هنا ترجمها تتزوج بها نقبلوا لك. بصح انت المشكل تاعك انك ما تقدرش تروح عند القنصليه تاع البرازيل تقول لهم كاشيو لي شهاده ميلاد باش نتزوج، انت اصلا رايح حراق ولا رايح بالفيزا سياحه، ما يكاشيولكش، فاهم؟ وكاين اخرين جاو هنايا وتزوجوا بلا ما طلبوا لهم الكاشي تاع قنصليه البرازيل في الجزائر. يا سلام،